السلام عليكم البنات والاخوان والاخوات والحباب والاصدقاء، عواشر مبروكه البنات. اليوم جيت انا وامي الحاجه، جينا باجواء ديال رمضان. جينا ان شاء الله بغينا نصاوبوا معكم الشباكيه، نصاوبوها بطريقتنا. غتصاوبها معكم امي الحاجه، نتمنى تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم. يلا يا تقول لكم مكونات، غتبدا معاكم. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مبارك العواشر. انا نصاوب واحد الحليوه ديال الشباكيه. ها حنا غنبداو شوية كاس القرفه، حلقة ديال القرفه، ها هي معلقه ديال القرفه، ها هو كاس ديال اللوز. خلط هو الكاوكاو. والكاوكاو. دقيناهم مزيان، طحنوهم حتى تيتعلكوا. ها هو كاس ديال الجنجلان. ديال الجنجلان تا هو طحناه مزيان. طحناه وغربلناه. كاس ديال الزبدة. الزبدة دايبه الحاجه. دايبه الزبدة. ها هو كاس ديال الزيت نباتيه. هانتوما حنا غنبداو. بسم الله. بسم الله. تبدا يترمليها. غنطملها، عاد غندير لها شوية ديال الخميره. شوية الملح. شوية الخميره ديال الحلوى. دابا غنرملها، عاد غندير خلط مع مزهر، شوية الخل، كاس ديال الخل وكاس ونص ديال المزهر وبيضه، الملح الاحمر ديال البيضة. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو. نتمنى مع دابا اجواء ديال رمضان ان شاء الله. حنا سبقنا معاكم، درنا الحلوة الشباكيه، الطريقة ديالنا سهلة واقتصادية، ان شاء الله غتجي رطبه وزوينه. وانتم معنا وكملوا معنا الفيديو. هانتوما هكا حتى كلشي يتلاقى، ما يبقاش كاع الطحين بيض، كلشي يولي حمر. حتى تدخل ديك العطريه كاملة في الطحين، ولا ديك العطريه تدخل، تبقى واحد الريحة مزيانه تتعطي، واحد الريحة زوينة طالعه، طالعه ريحه زوينة. ها انتم البنات، ها هي غدير واحد الخماره حمراء، خمارة، واحد البيضة، واحد صفر بيضة، صافي. وغنبداو نعجنو. يلا امي الحاجة بداي. بلاتي خلينا نخلطوا البيضة بعدا، البيضة والخميره ولا الطحين كامل الخليط باش كلشي. شوية النافع وشوية ديال معلقه النافع، معلقه حبه حلاوة، راه نسينا ما صورناهمش معاكم. شوية ديال الكوزه. شنو درتي في هذيك الكاس ام الحاجة؟ كاس ونص ديال المزهر، ديال المزهر، وكاس ديال الخل، وشوية الملوين، خرقوم. ودفيتيهم، سخنتيهم، سخنتهم شوية مويه، غليتيهم شوية، غليتهم شوية في الكاسرونه صافي. وغتجمعي العجينة، غتجمع العجينة. سمحوا لي القصريه شوية، القصعه شوية صغيرة. دلكتيها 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 حتى سخفتي، دلكتيها حتى سخفت. ايوا دلكي شوية باش يشوفوك المشاهدين. ها انتم بناتي، ها انتم غتقطعيها، قطعها دابا. سمحوا لي انا ما عنديش ديك القطعة باش تنقطعها لكم الشيبانير، عاد تقطعها بالموس. صافي غديرها في بلاستيكه وتخليها ترطاب. غنخليها ترطاب، عاد غنمشي نصلي المغرب وعاد غادي نجي نصايبها. تشبكيها. نشبك ان شاء الله. مع من تشبكيها؟ مع حافظه ولا معايا ولا مع حافظه، مع ناعمه، مع كلنا غنشبكوها. ما قادر على تشباك العواشر هادي، حنا بغينا نكونوا هانيين. انا عيانه بنيتي، انا مشيت نقول لكم رانا عيانه، فقاعد نعيط الشباك هذا رمضان، خصنا ندوزو رمضان على خير وخير. ويلي جابت لي البنت الجنجلان ما زوينش، جابت داك البيض الرومي. خصها تجيب هذاك البلدي هو اللي تيجي زوين. هاري اختي الميكا. عطيها الميكات، عطيها. صافي يلاه حزميها، تحزميها ام الحاجة، تسدي عليها وتخليها ترطاب. نخليها ترطب. ماشي توضيت صليت المغرب، عاود غنجهزو عليا هاد القصيعه بنيتي من هنا. صافي حطي الميكا وسط القصريه وخليها. ها هي ام الحاجه، ها هي. ما تعاودش. ها هي بنات. يلا سيري تصلي، الله يقبل. انا نمشي نتوضا ونصلي. تلقاها طويلة والحاجة راه ما كتقدرش تدلكها، انا ندلك ليها نكمل معاها شوية. المهم حنا تعاوننا عليها. صافي تدلكوها كاملة رقيقه. صافي نقطعها معاكم. هانتوما البنات انا كندير الطريقة ديالنا، كل واحد وكيف يدير التقطاع ديالو. انا نقطعها بحال هكا، واحد الشباك كيجي ساهل، نقطع رقيقه بحال هكا. صافي تنقطعها كل 4 الشريطات الوسط. كنقطعوها، كنديروا 4 الشريطات الوسط تقطيعات، كنهزوها بحال هكا بحال هكا بحال هكا. هذه كندخلوها من هنايا. هانتوما البنات كتجي على هذا الشكل. ديروها في الزيت كتقلى، كل ما خليتوها نشفات كل ما مزيان. والتشباك راه كل واحد كيما بغى يشبكها، راه ديك الساعة يشبكها على الطريقة ديالو. المهم هو المذاق. تكون رقيقه باش كيدخل معاها، ملي كديرها في العسل كيدخل فيها العسل. دقوها مزيان، تكون تدلكوها بالدلاك، دقوها مزيان. هانتوما البنات صافي كتقلع، كديروها في العسل. صافي كديروها بالسقطر. صافي كترشوها بشوية الجنجلان. صافي هانتوما البنات نتلاقاو في الشكل النهائي. نتلاقاو في الشكل النهائي البنات. هذا هو الشكل النهائي ديال الشباكيه ديالنا، تنديروه على اللي تنعرفوا ليه كنديروه. المهم تنتمنى تعجبكم. هانتوما راه كتجي رطبه، كتجي رطبه وزوينه. نتمنى تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم. عواشركم مبروكه، نتمنى تكونوا بصحة جيدة واحوال طيبة. يلا البنات قبلوا علينا وسمحوا لينا، هادشي اللي عرفنا درناه. هذه هي الطريقة ديالنا باش نصايبوها. هانتوما بنتي هذه هي العادية ديالنا حنا باش نصايبوها، باش ندوزو بها العواشر. ومبروك عواشركم، وتعيدوا وتعاودوا ان شاء الله، وتصوموا وتعاودوا ان شاء الله، وبالصحه والسلامة يدخل عليكم سيدنا رمضان وسيدنا شعبان. يلا البنات الى فيديو قادم ان شاء الله.